تعالى الحمد لله وصحبه. اللهم علمنا ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقبل صلاحا. كنا توقفنا بالأمس في باب المعاملات عند باب الوكالة. والوكالة كما عرفها الماتن رحمه الله هي استنابة جائز التصرف مثله فيما تدخله النيابة. والوكالة من عقود التفويضات ويشترط لها شروط فأول الشروط هو أن يكون الوكيل والموكل جائزي التصرف، يعني الحر المكلف الرشيد. والشرط الثاني أن تكون فيما يصح فيه النيابة، وسيأتي معنا إن شاء الله تعالى ذكر ما يصح فيه أو ما تصح فيه النيابة وما لا تصح. فهي تصح في حقوق الآدميين من عقود وفسوخ وتملك ومباحات، وتصح في حقوق الله التي مثل إثبات الحدود واستيفائها، وتصح كذلك في العبادات المركبة من المال والبدن كالحج، دون العبادات المحضة كالصلاة والصيام ونحوها. ومثل لها بالعقد والفسخ والطلاق والرجعة والكتابة والتدبير والصلح وتفرقة الصدقة، فهذه كلها مما تصح فيه النيابة. ثم ذكر العبادات التي تصح الوكالة فيها كالنذر، تفرقة الصدقة وتفرقة النذر والكفارة والحج عن العاجز ونحوه والعمرة. ثم انتقل إلى ما لا تصح فيه النيابة، وهي الصلاة والصوم والحلف والطهارة من الحدث، وهذه كلها من العبادات المتعلقة بالبدن ببدن من هي عليه، فلا تصح فيها الوكالة. ثم ذكر رحمه الله صحة الوكالة إذا كانت منجزة أو معلقة أو مؤقتة، وذكرنا بالأمس أمثلة التنجيز والتعليق والتأقيت في الوكالة، يعني أن يؤقتها بشهر مثلا أو نحو ذلك. وذكرنا كذلك في العقود أنها تنعقد بكل ما دل على المقصود، وهنا الوكالة تنعقد بكل لفظ يدل عليها. ذكر الشرط الثالث من شروط الوكالة، وهو أن يكون الإيجاب والقبول، أو أن يكون اللفظ بما يدل عليها، سواء الوكيل الموجب أو الموكل القابل. فمما تصح به فوضتك ووكلتك وأذنت لك، هذه كلها من الألفاظ التي تصح بها الوكالة. ثم ذكر الشرط الرابع بقوله: وشرط تعيين الوكيل، فلا يصح أن يقول وكلت أحد هذين الرجلين أو وكلت واحدا مجهولا أو نحو ذلك. ثم ذكر بعض الأصحاب شرطا خامسا من شروط صحة الوكالة، وهي ألا يوكل إلا فيما يصح أن يتصرف فيه لنفسه، مثل ما قلنا هناك في شروط البيع أن يكون مالكا أو مأذون له فيه. هنا نقول أن يكون الموكل وكل في شيء يصح تصرفه فيه، فلا يصح أن يوكل في حق غيره. وذكروا في الوكالة بالخصومة شرطا خاصا، وهي ألا يكون الوكيل في الخصومة ألا يكون عالما بظلم
موكله، وهذا ما يحصل أو ممكن أن يعني يخرج على المحاماة، عقود المحاماة ونحوها، فإنه لا يصح ولا يحق ولا يجوز للوكيل الذي هو المحامي أن يدخل في خصومة يعلم ظلم صاحبه موكله فيها. قال رحمه الله: وتصح في بيع ماله كله أو ما شاء منه، أو تصح كذلك في المطالبة بحقوقه. وتصح بالإبراء، كان يقول: وكلتك أن تبرئ فلان من ديني مثلا أو نحوها. ولا تصح إذا قال: وكلتك في كل قليل وكثير. لماذا؟ قالوا: لأنه يكثر الغرر والضرر، لأنه يدخل في كل شيء مما يكون له حتى في الطلاق ونحوه. نعم، الوكالة العامة التي في الأموال تصح، لكن الأصحاب لم يصححوا هذا الجانب أو هذه الصورة، وهي أن يوكله في كل قليل وكثير. قالوا: لأنه يغلب فيها الضرر، ولأنها تتناول ما ليس بمال مما يصح الوكالة فيه، فلو وكله في تطليق زوجته صح، لكنه حينما يقول في كل قليل وكثير، وقد لا يتبادر إلى ذهن الموكل أصلا أنها تصل الوكالة إلى هذا الأمر، فيكون بذلك من الضرر والغرر ما يحصل. قال رحمه الله: والوكيل أن يوكل فيما يعجز عنه مثله، اللي هي الحالات التي يصح كما يسمونها المعاصرين فيها وكالة أو توكيل الغير. وهناك حالات استثنى الفقهاء رحمهم الله جواز الوكالة، فقالوا: ما يعجز عنه الوكيل لكثرته مثلا، يعني الأصل أنه لا يصح للوكيل أن يوكل فيما وكل فيه، ويستثنى من ذلك أمورا، منها أن يعجز الوكيل لكثرة ما وكل به لكونه لا يستطيع أن يحيط بذلك، أو الأمور التي لا يتولى الوكيل مثلها بنفسه، يعني لو وكله على عمل فيه بعض الأعمال التي لا يرتضيها الوكيل لنفسه، مثل بعض أعمال النظافة أو نحوها، فيجوز له أن يوكل فيها. قال: لا أن يعقد مع فقير أو قاطع طريق، يعني ليس له أن يعقد مع فقير، الوكيل ليس له أن يعقد مع فقير يعسر أخذ العوض منه، أو مع قاطع طريق، ومعناها أن توكيله لقاطع الطريق فيه تغرير بالمال، أو فيه إذهاب وإضاعة للمال، أو يبيع مؤجلا، إذا كان اشترط الموكل أن يبيع الوكيل حالا، فوكل هذا من يبيع مؤجلا، فإنه لا يصح إلا بإذن الموكل. وكذلك بمنفعة، يعني ليس للوكيل أن يبيع بمنفعة، مثلا يعطيه السيارة ويقول: نستأجر منك البيت الفلاني لمدة كذا وكذا، هذه منفعة، لأن المال إما عين أو دين أو منفعة، فهو إما يبيع بمؤجل، وهذا قلنا ينهى عنه، أو يبيع بمنفعة، والمنفعة لا يمكن استيفاؤها دفعة واحدة، وإنما يعني إذا استأجر لمدة 6 أشهر فإنما يستوفي هذه المنفعة خلال هذه المدة كلها، بينما لو كان نقدا لا حصل عليه مباشرة. أو عرض، يعني ليس للوكيل أن يبيع
بعرض بدل النقد، العروض أو السلع ليس له أن يبيع بها، وإنما يبيع بنقد أو بغير نقد البلد إلا بإذن موكله، كأن يبيعه مثلا بعملة أخرى غير العملة التي هو في بلده. قال رحمه الله: والوكالة والشركة والمضاربة والمساقاة والمزارعة والوديعة والجعالة عقود جائزة. يعني المقصود بعقود جائزة عقود جائزة من الطرفين، يترتب على هذا الجواز أمور عدة، فأولها أنه لكل من المتعاقدين فسخها، وثانيها أنها تبطل بموت أحد المتعاقدين في هذه العقود كلها جميعا، وثالثها في المذهب طبعا أنها تبطل بجنون أحدهما، ورابعها أنها تبطل بالحجر لسفه، لأنه اعتبرنا الرشد ابتداء في الشروط. قال رحمه الله: تبطل الوكالة بطرو فسق، يعني الوكالة دون غيرها من العقود الجائزة السابقة تبطل بطروء الفسق لموكل ووكيل، لم يكن قبل الوكالة كذلك لكنه طرأ عليه. قال رحمه الله: كإيجاب نكاح، ووكيل فيما ينافيه كإيجاب نكاح، يعني الولي يوكل رجل في إيجاب النكاح، في إيجاب النكاح، ثم يطرأ عليه الفسق، فإنه لا يصح أن يوجب في عقد النكاح. طيب، قال: وبفلس موكل فيما حجر عليه فيه، هذه واضحة، وبردته وتدبيره وكتابته. فلو وكل شخصا آخر في عتق عبده، ثم قام هذا السيد الموكل بكتابة العبد أو بتدبيره، يعني بمكاتبته، فكاتبوهم علمت فيهم خيرا، يعني يشتري منه نفسه بأقساط، أو يدبره يكون حرا بعد موته، وبوطء زوجة وكل في طلاقها ونحو ذلك، وما يدل على الرجوع من أحدهما. هذه من ما يبطل به الوكالة. الوكالة تبطل بالعزل وبنحوه، وبطرو فسق، وبما بالفعل الدال على ما ينافي ما وكله فيه، فهو وكله في أن يطلق زوجته لكنه وطئ هذه الزوجة، دلالة على أنها لا تزال زوجة، وأن الوكالة السابقة أنها بطلت. قال: وينعزل بموت موكله وبعزله له ولو لم يعلم، هذه اثنان، ويكون ما بيده بعد العزل أمانة، لا يضمن إلا بحال التعدي والتفريط. قال رحمه الله: وإن باع الوكيل بأنقص عن ثمن المثل. هو الأصل أن الوكيل ليس له إلا أن يبيع بثمن المثل، أو بما حدده له أو قدره له الموكل، لكنه هنا باع بأنقص من ثمن المثل، أو كان وكيلا في الشراء فاشترى بأكثر مما قدره له، فإنه يصح ويضمن في البيع يضمن كل النقص، وفي الشراء يضمن الزائد. يعني قال له: بيع هذه السيارة ب10,000 فباع ب9,000، أو بأقل من ثمن المثل فإنه يضمن الناقص. أو قال له: اشتري لي سيارة ب10,000 فاشتراها ب11,000 فإنه يضمن الزائد. قال: يضمن في البيع كل النقص، وفي الشراء كل الزائد. ولو وكله فقال: بيعه لزيد فباعه لعمر، لم يصح، لأنه عينه الوكيل، إلا أن يعلم، وهذا استثناء، إلا أن يعلم بقرينة ما أن الموكل ليس له غرض في زيد. إذا كان باعها على غير من قال له يبيعها
وليس له غرض في أن يبيعها لهذا الشخص غرض صحيح، فيصحح أو تصحح هذه المعاملة. قال: وإن أمر بدفع شيء إلى معين ليصنعه فدفعه ونسيه لم يضمن، وإن أطلق المالك فدفعه إلى من لا يعرفه ضمن. الآن هو حدد في الأولى عين، وفي الثانية أطلق فدفعه إلى من لا يعرفه يضمن. يعني كان يظن أن النقص أن الأمر أنه بالعكس، وقال: ادفع هذا الثوب مثلا إلى من يخيطه أو يصبغه أو نحو ذلك، فدفعه الوكيل إلى شخص لا يعرفه ولم يعرف وين مكانه ولا اسمه ولا دكانه ولا معلوماته، فالوكيل يضمن لأنه مفرط. طيب، يد الوكيل يد إيش؟ يد أمانة، لا يضمن ما تلف بيده إلا حال التعدي أو التفريط. وكذلك مما ينبني على ذلك أنه يصدق قوله في التلف، وأنه لم يفرط، وأنه أذن له في البيع مؤجلا أو بغير نقد البلد. كل هذه يصدق فيها إذا ادعاها الوكيل. وكذلك وإن ادعى الرد لورثة الموكل مطلقا أو له أو كان بجعل لم يقبل. يعني هذه 3 حالات لا يقبل فيها قول الوكيل إلا ببينة، ما يقبل قوله، ما تقبل يمينه. وش هي؟ لو ادعى أنه رد العين هذه لورثة الموكل، أو ردها له هو، أو كان وكيلا بجعل. الوكيل بجعل ليس مثل الوكيل المحتسب أو المتبرع. نعم، هو أجير هنا في هذه الحالة. قال: ومن عليه حق فادعى إنسان أنه وكيل ربه في قبضه فصدقه لم يلزمه دفعه إليه. هذه الصورة يعني المصدق دفع الحق للمدعي، يعني لم يلزم هذا الشخص أن يصدق المدعي أن هذا الحق له، لأن صاحب الحق يجوز أن ينكر، فلا يبرأ الوكيل بذلك. قال: وإن ادعى موته وأنه وارثه لزمه دفعه. يعني إن ادعى شخص أنه وارث لهذا الحق وأن هذا صاحب هذا الحق قد مات، فيلزم من عليه الحق أن يدفعه إليه، لكن إذا وثق من صدقه. طيب، وإن كذبه حلف أنه لا يعلم أنه وارثه. يعني إن كذب من عليه الحق مدعي موت صاحب هذا الحق الذي أو أنه وارثه أو نحو ذلك، فإنه يحلف على نفي العلم أنه مات أو أنه وارثه، فيحلف أنه لا يعلم صحة دعواه ولم يدفع، يعني لم يلزمه أن يدفعه إليه. طيب، أحد يقرأ في الشركة ولا نستمر بهذه الطريقة؟ تفضل. الشركة هذه من عقود الشراكات. الشركة اجتماع في استحقاق أو تصرف. اجتماع في استحقاق مثل الورثة مشتركون في الإرث،
أو في الوصية كذلك. والنوع الثاني اجتماع في تصرف، وهو المقصود بهذا الباب، باب الشركة الذي يعقده العلماء رحمهم الفقهاء رحمهم الله، يقصدون به الاجتماع في التصرف، الخلطاء الشركاء الذين يشتركون في مثل هذا الأمر. طيب تفضل. أحدها شركة العنان، وهي أن يشترك اثنان فأكثر في مال يتجران فيه، ويكون الربح بينهما بحسب ما يتفقان. طيب واضح التعريف، ماشي تفضل. وشروطها 4: الأول أن يكون رأس المال من النقدين المطلوبين الذهب والفضة ولو لم يتفق الجنس. الثاني أن يكون كل من المالين معلوما. الثالث حضور المالين ولا يشترط خلطهما ولا الإذن في التصرف. إذن الشرط الأول أن يكون رأس مال الشركة من النقدين المضروبين، سواء ذهب أو فضة أو ذهب وفضة لا يضر. الثاني أن يكون مال الشركة معلوما، يكون معلوم كم دفع كل منهما حتى لا يحصل النزاع بعد ذلك. الثالث حضور المالين، حضورهما يعني ألا يكونا غائبين، ألا يكونا في الذمة، لا بد أن يكونا حاضرين، ولا يشترط أن يخلطا. هي كان عند هذا دخل هذا ب500,000 وهذا ب500,000، لا يشترط أن يخلطا في مكان واحد أو في حساب واحد أو نحو ذلك. طيب قال هذا مهم جدا، ولا الإذن في التصرف، يعني لفظ الشركة، عقد الشركة أصلا مستلزم للإذن، فلا حاجة في الإذن بالتصرف، فهو مستلزم للإذن وهو مستلزم للوكالة. أيوة. والرابع أن يشترط لكل واحد منهما جزءا معلوما من الربح، سواء شرط لكل واحد منهما على قدر ماله أو أقل أو أكثر، فمتى فقد شرط فهي فاسدة، وحيث فسدت فالربح على قدر المالين. طيب ممتاز. هذا الشرط الرابع، أن يكون الربح جزءا مشاعا معلوما كالنصف والثلث، وليس مبلغا محددا كل واحد له 10,000، لا، أو فلان له 10,000 والباقي لفلان أو نحو ذلك. فإما أن يكون مشاعا محددا أو مشاعا غير معين، وكذلك لابد أن يكون معلوما. إذا فقدت الشركة شرطا من شروطها أصبحت شركة فاسدة. ماذا يترتب على الشركة الفاسدة؟ هذا بدأ رحمه الله بذكر آثار فساد الشركة. تفضل. فالربح على قدر المالين لا على ما شرط. لو كان كل منهما دخل ب500,000، لكن اشترط أحدهما لسبب من الأسباب، ربما كان عنده شيء من الخبرة أو نحو ذلك أو السمعة التجارية، أو أن يكون له 60% جيد من الربح. لما جئنا في عقد الشركة وجدنا أنه فاسد بسبب فقد شرط من هذه الشروط، نقول خلاص الربح على قدر المالين، لا على ما شرطاه، على قدر المالين، خلاص هذا يأخذ نصف وهذا يأخذ نصف. طيب تفضل. لكن يرجع كل منهما على صاحبه بأجل نصف عمله، وكل عقد لا ضمان في صحيحه لا ضمان في فاسده إلا بالتعدي أو التفريط. العقود، عقود الأمانات التي لا ضمان فيها في العقد الصحيح إلا بالتعدي أو التفريط، العقد الفاسد أولى. كذلك لا ضمان في نفس العقد، في نفس عقود الأمانات إذا كانت فاسدة إلا بالتعدي أو التفريط. أيوة. الشركة والمضاربة والوكالة والوديعة والرهن والهبة. ولكل من الشريكين أن يبيع ويشتري ويأخذ ويعطي ويطالب ويخاصم ويفعل كل ما فيه حظ للشركة. أحسن.
فصل. طيب، هذه شركة العنان تبطل بأمور 4: موت أحد الشريكين، أو جنونه، أو الحجر عليه، أو الفسخ من أحدهما. وكل شرط يبطل الوكالة يبطل شركة العنان. طيب، الثاني. فصل. الثاني المضاربة، وهي أن يدفع ماله إلى إنسان ليتجر فيه ويكون الربح بينهما بحسب ما يتفقان. وشروطها 3: أحدها أن يكون رأس المال من النقدين المطلوبين. طيب، هذا سبق معنا في الأول. أيوة. الثاني أن يكون معينا معلوما ولا يعتبر قبضه بالمجلس ولا القبول. جيد. الثالث أن يشترط للعامل جزءا معلوما من الربح، نصف وثلث ونحوه. أيوة. فإن فقد شرط فهي فاسدة، ويكون للعامل أجرة مثله. العامل هنا له أجرة مثله. هناك في العنان قلنا إيش؟ قلنا على قدر المالين، ويرجع كل منهما بما عمل في نصيب صاحبه. هنا لا، عندنا رب مال ومضارب أو عامل. العامل هنا يأخذ أجرة المثل. طيب، الذي يحصل من الخسارة أو الربح فهي للمالك، لرب المال. وما حصل من خسارة وربح فللمالك، وليس للعامل شراء من يعتق على رب المال، فإن فعل عتق وضمن ثمنه ولو لم يعلم. ولا نفقة للعامل إلا بشرط، فإن شرطت مطلقة. يعني الآن هو العامل اتفقنا على أنه يأخذ إيش؟ جزء معلوم من الربح، لكن اشترط هو، قال تذاكري مثلا عليك أو نحوه، لا بأس، هذه نفقة له، لكن لا تكون له إلا بشرط. إذا شرط ذلك. تفضل. إن شربت مطلقة مختلفة فله نفقة مثله عرفا من طعام وكسوة. نشوف كم يكلف مثل هذا الشخص من طعام وكسوة ونحوه، فنعطيه أجرة مثله أو نفقة مثله. أيوة. ويملك العامل حصته من الربح بظهوره قبل القسمة كالمالك، لا الأخذ. يعني العامل يملك المطالبة بقسمة الربح بظهوره، ولو شرط رب المال على العامل أنه لا يملك نصيبه من الربح إلا بالقسمة، فهذا شرط غير صحيح. ليش؟ لأنه بمجرد عقد الشركة يستحق الربح. أيوة. وحيث فسخت والمال عرض فرضي ربه بأخذه قومه ودفع للعامل حصته، وإن لم يرضى فعلى العامل بيعه وقبض ثمنه. طيب، الآن فسخنا هذا العقد، عقد المضاربة، والموجود كلها سلع، كلها عروض. رضي العامل بذلك، رب المال بذلك، فيأخذ منها. لم يرضى يكلف العامل بأن يبيع هذه العروض ويعطيه ويقبض ثمنها. طيب. والعامل أمين يصدق بيمينه بقدر رأس المال. خلاص، كل أمين يصدق قوله. أيوة، في رأس المال. أيوة. في الربح وعدمه وفي الهلاك والخسران، حتى ولو أقر بالربح، ويقبل قول المالك في قدر ما شرط للعامل. ما شرط للعامل. طيب، واضح. فصل. الثالث شركة الوجوه، وهي أن يشترك اثنان لا مال لهما في ربح ما يشتريان من الناس فيه بهما. الوجوه مأخوذة من الجاه، ما عندهم رأس مال، ما عندهم يعني أعيان، لكن يشتركان فيما يشتريان في ذممهما بوجهيهما. أيوة. ويكون الملك والربح كما شرط، والخسارة على قدر الملك. الرابع شركة الأبدان،
وهي أن يشتركا فيما يتملكان بأبدانهما من المباح كالاحتشاش والاحتضاب والاصطياد. شركة الأبدان لها صورتان أو نوعان واضحان: إما اشتراك في تملك المباحات، هذا ذكره بقوله أن يشترك فيما يتملكان، وإما الثاني أن يشترك فيما يتقبلان في ذممها من العمل. يعني عندنا 2 نجارين مثلا، الشركة هنا شركة أبدان، كل الأعمال اللي نتقبلها هي شركة أو مشتركة بيننا. واضح؟ الحالة الأولى 2 يذهبان فيحتطبان أو يجمعان علفا من الصحراء أو يصطادان أو نحو ذلك، كل ما حصل فهو مشترك بينهما. نعم، أيوة. الشركات من العقود التي يعني هي أصلها عقود أمانات، وفي الغالب أنه لا يشترك في مثل شركة الأبدان إلا أصحاب المهنة الواحدة أو أصحاب التوجه الواحد، أو يكون بينهما من الخبرة السابقة ما يجعلهما يستمران في هذا العمل. فما جرب مثلا الاحتطاب وجمع، كانوا يحتطبون يجمعون، كان كل واحد وحده، لما اجتمع كان أصبح كل منهما يستطيع أن ينفق سلعة صاحبه. كذلك إذا اشترك في تقبل الأعمال قد يكون عملهما، وهذا يحصل في زماننا كثيرا بين أصحاب مثلا المهن المتعددة، نجار وحداد مثلا، أو سباك كهربائي، هم يتقبلون ما يعني يصل أو يعني يجدون من أعمال، والربح بينهما على ما شرطه. هذا يعني ما يكون هذا يشغل هذا يعني كل منهما. تفضل. أو يشتركا فيما يتقبلان في ذممهما من العمل. نعم. الخامس شركة المفاوضة، وهي أن يفوض كل إلى صاحبه شراء وبيعا في الذمة ومضاربة وتوكيلا ومسافرة بالمال والتهانة. ويصح دفع دابة. التفويض المفاوضة فيه تفويض مطلق، شراء وبيع، حال وآجل، يكون أحدهما مضارب، يضاربان، يتوكل كل منهما للآخر، يسافر بالمال. يعني فيه أو في شركة المفاوضة شيء من التوسع ما ليس في سواها. وهي قسمان كذلك. النوع الأول أن يشتركان في كل أنواع الشركة السابقة: عنان، أبدان، مضاربة، أي نعم، وجوه. هذا يعني الصورة الأولى أو الشكل الأول من أشكال هذه الشركة، شركة المفاوضة. والثاني أن يشترك في كل ما يثبت لهما وعليهما من حقوق. تفضل يا شيخ. وتصح دفع دابة أو عبد لمن يعمل به بجزء من أجرته، ومثله خياطة ثوب أو آلة، دفع دابة أو عبد أو آلة لمن يعمل به، مثل معدة مثلا، أو بجزء من أجرته. أيوة. ومثله خياطة ثوب ونسج غزل وحصاد زرع ورضاع قن واستيفاء مال بجزء مشاع. يعني تفويض، يقول حصل لهذا المال من فلان ولك كذا وكذا منه. وبيع متاع بجزء من ربحه. ويصح دفع دابة أو نحل أو نحوهما لمن يقوم بهما مدة معلومة بجزء منهما، والنماء ملك لهما، يعني يطعمها ويقوم عليها ونحو ذلك. أيوة. لا إن كان بجزء من النماء كالدر والنسر والصوف. هذه الصورة في المذهب لا يصح أن يدفع الدابة
مقابل جزء من نمائها، مثلا لك خمس ما يأتي منها من الحليب، من اللبن، من الولد. نعم، لا يصح، لأنه يحصل النماء بغير عمل العامل. يعني أن تتكاثر مثلا، قد تتكاثر وقد لا تتكاثر، فإنما القيام عليها لبذل العناية إجمالا على هذه الدواب يصح. أيوة. لكن كان بجزء من النماء كالدر والنسل والصوف والعسل وللعامل أجرة مثله. إذا حصل يعني العقد بهذه الكيفية بجزء من النماء فنعطيه إيش؟ أجرة المثل، لأنه لم نصحح أن يكون بجزء من النماء. طيب تفضل. المساقة. باب المساقة، وهي دفع شجر لمن يقوم بمصالحه بجزء من ثمره. المساقة لها ثلاث صور: إما شجر مغروس ويعطي من يقوم عليه ويسقيه، أو شجر وعليه ثمر، يعني شجر مغروس وعليه ثمر، أو شجر مغروس وليس عليه ثمر إنما يعتني به حتى يخرج الثمر، أو دفع شجر بلا غرس، يكون هذا العامل يغرسه ويقوم عليه حتى ينتهي. تفضل. بشرط كون الشجر معلوما وأن يكون، هذا الشرط الأول من شروط المساقة. وأن يكون له ثمر. هذا الثاني، أن يكون له ثمر يؤكل ويخرج بذلك ما ليس له ثمر يؤكل. أيوة. وأن يشرط للعامل جزء مشاع معلوم من ثمره. وهذا الشرط الثالث، وهو أن تكون بجزء مشاع معلوم من هذا الثمر. والرابع أن يكون الشجر من رب الأرض. والخامس أن يبقى من العمل ما تزيد به الثمرة، يعني لا يسلمه الثمر وهو جاهز لا يحتاج إلى عناية، والشجر خلص بثمره، لا، يبقى أن هناك جزء يقوم به العامل هو المساقاه التي هي أصل هذا العقد. طيب، والشرط العام أن يكون العاقدين جائزي التصرف. والشرط السابع أن تكون يعني من الأشجار التي لها ساق، أشجار القائمة، وإلا لو كان من الأشجار الأخرى كالطماط ونحوه فهي تصح من قبيل المزارعة وليس من قبيل المساقة. تفضل. والمزارعة دفع الأرض والحب لمن يزرعه ويقوم بمصالحه بشرط كون البذر معلوما جنسه. هذا الشرط الأول، معلوما جنسه، هذا الشرط الأول. الشرط الثاني معلوما قدره ولو لم يكن هذا الثمر مأكولا، بخلاف المساقاه لا بد أن يكون إيش؟ مأكولا. أيوة. ولو لم يؤكل وكونه من رب الأرض. هذا الشرط الثالث، أن يكون من رب الأرض. وأن يشرط للعامل جزء معلوم مشاع منه. هذا الشرط الرابع. ويصح كون الأرض والبذر والبقر من واحد والعمل من آخر. فإن فقد شرط فالمساقات والمزارعة فاسدة، والثمر والزرع لربه وللعامل أجرة مثله. كل ما ذكرنا سابقا في الشركات هنا تقريبا نفس الأحكام. أيوة. ولا شيء له إن فسخ أو هرب قبل ظهور الثمر. العامل الذي يسقي لا شيء له إذا فسخ هو من نفسه قبل أن تظهر الثمرة. إذا كان تكون إجارة، وهي التي ستأتي معنا في صورها في حديث رافع بن خديج وغيره، يعني فيها خلاف. أيوة. وإن فسخ بعد ظهورها فالثمرة بينهما على من شرط. وعلى العامل، يعني لا يخلو إما أن يفسخ العامل قبل ظهور الثمرة فليس له شيء،
أو فسخ بعد ظهورها فالثمرة بينهما على ما شرطه. وعلى العامل تمام العمل مما فيه نمو أو صلاح للثمر، والجدال عليهما بقدر حصتيهما، يعني القطع والجني الثمرة بقدر حصتيهما. أيوة. ويتبعان العرف في الكلف السلطانية ما لم يكن شرط فيتبع، يعني الضرائب ونحوها، يعني يتبعان العرف في الكلف السلطانية. إيش معمول به في هذا الجانب، في هذا المزارع أو نحو ذلك، فيعمل به على ما. طيب، ايش معنى الجداد يا شيخ؟ جداد يعني قطع الثمرة، يعني جني الثمرة. تفضل. باب الإجارة شروطها 3: معرفة المنفعة ومعرفة الأجرة وكون النفع. طبعا الإجارة هي عقد على منفعة مباحة معلومة مدة معلومة من عين معلومة، أو موصوفة في الذمة، أو عقد على عمل معلوم بعوض معلوم. عندنا الإجارة سيأتي معنا إن شاء الله تعالى نوعيهما أو ذكر نوعيهما. طيب، قال ويشترطها شروطها 3: معرفة المنفعة، يعني معرفة المنفعة المعقود عليها، إما بوصفها أو بالعرف، يعني يصف له يقول أريدك أن تبني لي هذا البيت أو هذا الجدار، أو بالعرف، يعني الناس يتعارفون أنه يستأجر مثلا البيت للسكن. نعم. طيب، هذا الشرط الأول. والثاني معرفة الأجرة، لا بد أن يبين مقدار الأجرة عند العقد، سواء يبينه يقول هذه الريالات، أو يبينه بمقداره يقول عددها كذا وكذا. السلام. تفضل. معرفة الأجرة وكون النفع مباحا. وكون النفع مباحا، هذا الشرط الثالث، يعني المنفعة لا بد أن تكون مباحة مطلقا، مثل ما قلنا هناك في الأعيان مباحة النفع من غير حاجة. كذلك أن يكون هذا النفع مقصودا عادة، النفع مثلا السكنى مقصود. لو كان النفع هو أن يستأجر إبلا ليعرضها، هل هذا النفع مقصود؟ هل هو معتبر ليعرضها في المزاين أو غيرها؟ هل هو معتبر أو لا؟ كذلك أن يكون متقوما، يعني له قيمة عند الناس، مثلوا قالوا بشم الطعام، هذا ليس له قيمة ونحوه مما يعني يذكرونه. طيب، هذا الشرط الثالث. تفضل يا شيخ. وكون النفع مباحا مستوفى دون الأجزاء، فتصح إجارة كل ما أمكن الانتفاع به مع بقاء عينيه. تصح إجارة الأعيان التي تبقى، مثل البيوت والدواب والسيارات ونحوها، التي تبقى أعيانها بعد الانتفاع بها. إذا قدرت المنفعة بالعمل، يعني عندنا تقدير المنفعة بالعمل يشترط لها، وهذه صورة من صور تقدير المنفعة بالعمل. والصورة الثانية تقدر بالزمن، إما بالعمل تنهي هذا العمل، أو بالزمن من الساعة كذا إلى الساعة كذا، هذا المقصود به. تفضل. إذا قدرت منفعته بالعمل كركوب الدابة لمحل معين، أو قدرت بالأمد وإن طال. هذه الصورة الثانية، وهي التقدير بالإيه؟ بالزمن. الأولى هي التقدير بالإيش؟ بالعمل. أيوة. حيث كان يغلب على الظن بقاء العين. فصل. والإجارة ضربان: الأول على عين،
فإن كانت موصوفة اشترط فيها استقصاء. إذن الإجارة ضربان، الأول منها على عين وهو أيضا صورتان، إما موصوفة أو معينة. إجارة عين معينة، أنا أؤجر عليك سيارة موديل كذا وكذا، هذه إيش؟ موصوفة. لكن أؤجر عليك هذه السيارة، هذه معينة. طيب تفضل. كيفية السير من إملاج وغيره، يعني يشترط فيه مثل ما قلنا هناك في السلم اللي هو أعيان، بيع أعيان، قلنا لابد من الوصف المنضبط، يعني الأشياء التي تنضبط صفاتها. كذلك هنا لما تؤجر عين موصوفة تقول موديلها كذا وطريقة مشيها كذا، ويعني كل ما يمكن ضبطه من صفاتها. وإن كانت معينة، هذا الثاني، النوع الثاني. وإن كانت معينة اشترط معرفتها. هذا الشرط الأول في إجارة العين المعينة، لا بد من معرفتها للعاقدين. جيد. والثاني أن تكون مقدورا على تسليمها، مثل ما قلنا هناك في بيع الجمل الشارد، نقول هنا في إجارة الجمل الشارد. ومثل ما قلنا هناك في بيع الطير في الهواء، نقول على إجارة الطير في الهواء كذلك. والشرط الثالث أن يكون المؤجر، أو بعضهم يقول المؤجر، يملك نفعها، يعني يملك نفع هذه العين. أيوة. صحة بيعها سوى. هذا الشرط الرابع، أن تكون هذه العين المؤجرة مما يصح بيعه. أيوة. سوى حر ووقف وأم ولد واشتمالها على النفع المقصود. هذا الشرط الخامس الذي استؤجرت من أجله. يستأجر سيارة ما تمشي، أو يسكن في بيت غير قابل للسكنى، هذه يعني فقد هذا الشرط. طيب الثاني، تفضل. الثاني على منفعة في الذمة فيشترط ضبطها بما لا يختلف كخيار. إذن الأول على عين، والثاني على منفعة في الذمة. أيوة. كخياطة ثوب بصفة كذا. إذن الإجارة على منفعة في الذمة لها شروط. الشرط الأول ضبط المنفعة بأوصاف لا تكون سببا بعد ذلك في الخلاف بين العاقدين. والشرط الثاني، تفضل. وألا يجمع بين تقدير المدة والعمل. هذا الشرط الثاني، يعني إما أن يستأجره لبناء الحائط، هذا عمل، أو يستأجره من الساعة كذا إلى الساعة كذا. والمذهب لا يصح الجمع بينهما، يعني أن تنهيه في خلال كذا وكذا. وإن كان هذا من الشروط التي له فيها غرض صحيح، لكن في المذهب لا يصح، لأنه يقولون الإجارة فيها غرض، هي بيع منافع، فهو بهذه الطريقة يزيدها غررا. تفضل. وكون العمل لا يشترط أن يكون فاعله مسلما. هذا الشرط الثالث، أن يكون العمل ليس من أعمال التي لا يقوم بها إلا أهل القربة. تفضل. فلا تصح الإجارة لأذان وإقامة وإمامة وتعليم قرآن وفقه وحديث ونيابة في حج وقضاء، ولا يقع إلا قربة لفاعله، ويحرم أخذ الأجرة عليه وتجوز الجعالة. أيوة. وتجوز الجعالة يعني في مثل هذه الأعمال. طيب. فصل. وللمستأجر استيفاء النفع بنفسه وبمن يقوم مقامه، لكن بشرط كونه مثله في الضرر أو دونه. أي نعم، يعني أجر أو استوفى المنفعة وكيله أو مستأجر منه، من المستأجر، فلا بأس، لكن بشرط أن يكون الضرر مثله أو أقل منه. أيوة. وعلى المؤجر كل ما جرت به العادة من آلة المركوب والقود والسوق والشيء. يعني مثلا ممكن نمثل لها في زماننا هذا السيارة مثلا تكون منجدة، تنجد على المؤجر، الأشياء يعني التي
الإطارات كذا كلها على المؤجر. لذلك لما جاء عقد الإجارة المنتهي بالتمليك رجع الفقهاء رحمهم الله إلى رجع المعاصرون إلى قول الفقهاء المتقدمون في مثل هذه المسائل. وترميم الدار بإصلاح المنكسر وإقامة الماء وتطهير السطح وتنظيفه من الثلج ونحوه. وعلى المستأجر المحمل هو اللي يركب أو يوضع على البعير ويعني يركب فيه. أيوة. والمظلة وتفريع البالوعة والكليف وكنس الدار من الزبل ونحوه إن حصل بفعله. طبعا هذه مسائل أيضا العرف يعني يحدد من يقوم بها من مستأجر أو مؤجر. يعني المستأجر الآن مثلا في الغالب أنه لا يتحمل أكرمكم الله مثلا الصرف الصحي أو غيره، أنه راجع إلى المؤجر ونحوه. طيب تفضل. فصل. والإجارة عقد لازم لا تنفسخ بموت المتعاقدين ولا بتلف المحمول ولا بوقف العين. لازم من الطرفين، وإذا قلنا أنها لازمة يترتب على ذلك أمور، منها أنه لا يجوز لأحدهما أن يفسخها إلا بموجب، وكذلك تمليك المستأجر للمنافع وتملك المؤجر للأجرة يكون له خيار مجلس، يعني ما دام في المجلس فهما، وإلا فليس لأحدهما أن يختار أو يعني يخاير عن العقد. وكذلك يترتب عليها وهي عقد لازم أنه إذا لم يعني ينتفع المستأجر بهذه العين التي استأجرها مثل البيت مثلا لم يسكنه أو نحو ذلك، فلا يجوز للمؤجر أن يصرف هذا العقد إلى غيره. طيب ينبني عليها كذلك أنها لا تنفسخ بموت أحد المتعاقدين. أيوة تفضل يا شيخ. ولا بتلف المحمول ولا بوقف العين المؤجرة ولا بانتقال الملك فيها بنحو هبة وبيع. ولمشتري لم يعلم الفسخ أو الإمضاء. المشتري اللي اشترى من المؤجر، اشترى هذه العين، له الفسخ. هو اشترى هذه العين وهي مؤجرة ما علم بذلك، فله الفسخ أو الإمضاء، وتكون الأجرة له هو، أجرة هذه العين المؤجرة. وتنفسخ بتلف العين المؤجرة المعينة وبموت المرتضع وهدم الدار. ومتى تعذر استيفاء النفع ولو بعضه من جهة المؤجر فلا شيء له، ومن جهة المستأجر فعليه جميع الأجرة. وإن تعذر بغير فعل أحدهما كشروط المؤجرة وهدم الدار وجب منها الأجرة. عندنا إذا تعذر الاستيفاء وكان هذا التعذر من جهة المؤجر فلا يستحق الأجرة. جيد. أما إذا تعذر الاستيفاء من جهة المستأجر فعليه جميع الأجرة. أيوة. وإن هرب المؤجر وترك بهائمه وأنفق عليها المستأجر بنية الرجوع رجع، لأن النفقة على المؤجر كالمعين. طيب يعني النفقة على المؤجر كما أنها مثل النفقة على العين المعارة تكون على مالكها الذي هو المعير. طيب ايش يعني شيخ بنية الرجوع؟ نية الرجوع اللي ذكرناها بالأمس،
أن أي إنسان أنفق نفقة غير واجبة عليه وهو أنفقها لا يخلو إما أن يكون أنفق ذلك تبرعا واحتسابا، فليس له أن يرجع على الشخص الذي أنفق عنه. أما إن أنفقها بنية الرجوع فله أن يرجع عليه ويأخذ ما دفع. طيب. فصل. والأجير قسمان: خاص وهو من قدر نفعه بالزمن، ومشترك وهو من قدر نفعه بالعمل. ولكل منهما أحكام. فالمقدر بالزمن مثلا يستحق المستأجر النفع في جميع المدة، وكذلك في الأجير الخاص الإجارة تتعلق به بعينه هو، فلا يمكن أن يستنيب غيره. كذلك الأجير الخاص يستحق الأجرة بمجرد تسليم نفسه للمؤجر، يعني أنه حضر في الوقت الذي هو مطلوب منه. طيب. هذا الأجير الخاص والمشترك. ثم ذكر الفروق بينهما. أيوة. فالخاص لا يضمن ما تلف في يده إلا أن فرط. طيب. أمين. الخاص أمين. أيوة. والمشترك يضمن ما تلف بفعله من تفريق وغلط في تفصيل. الأصل أن المشترك، أن الأجير المشترك أنه لا يضمن، لكن عمر رضي الله عنه لما يعني رأى أنها كثرت أو كثر هذا الأمر في الأجراء المشتركين. الأجير المشترك مثل الخياط والغسال اللي كل الناس يجون عنده، فلو كل واحد جاء إلى الغسال وقال ثوبك احترق، أو إلى الخياط وقال ثوبك سرق من عندي، أو تلف بطريقة معينة، لفسد. فقال عمر رضي الله عنه لا يصلح الناس إلا هذا، لا بد أن نضمنهم. أيوة. وبزلقه وبسقوط عن دابته وبانقطاع حقه لا ما تلف بحرزه أو غير فعله إلا بفرد. ولا يضمن حجام وختان وبيضار خاصا كان أو مشتركا إن كان حالقا ولم تجد. الشرط الأول أن يكون له حذق، له معرفة بالصنعة. طيب. والشرط الثاني ألا يتجاوز في فعله ما يعلم، يعني لو الطبيب مثلا تجاوز في فعله، أخطأ خطأ طبيا، وقال الأطباء فعلا كل الأطباء ما يفعلون هذا، صحيح أنه حاذق لكن هذا خطأ منه، فنضمنه. ليش؟ لأنه تعدى. تجري يده وأذن فيه مكلف أو وليه، ولا راع لم يتعدى أو يفرط بنوم أو غيبتها عنه. ما يضمن الراعي إذا يعني ضاع بعض يعني أو تلفت بعض الأغنام أو كذا، وليس السبب نوم، وليس السبب أنه تعدى وذهب بها إلى قريب مثلا من طريق السيارات، أو غاب عنها، انشغل مع زملائه وأصحابه. أي نعم. ولا يصح أن يرعاها بجزء من نمائها. أيوة. هذه المسألة من المسائل اللي ذكرناها هناك في الشركة. لا يصح أن يقول في المذهب، لا يصح أن يقول خذ هذه الغنم ترعاها والذي يحصل من نمائها لك منه كذا وكذا، نسبة مئوية يعني. طيب. فصل. وتستقر الأجرة بفراغ العمل وبانتهاء المدة، وكذا ببدء تسليم. الشيخ القعيمي حفظه الله ذكر الأجرة، قال عندنا 3 مراتب: عندنا وجوب الأجرة، وعندنا استحقاق الأجرة، وعندنا استقرار الأجرة. الوجوب يعني أنها تملك إذا تعينت ويصح التصرف فيها. الاستحقاق أن يملك المؤجر أو المؤجر مطالبة يعني من له حق في ذلك،
في إجارة العين. الاستقرار يعني أن تثبت الأجرة كاملة في ذمة المستأجر للمؤجر. طيب، قال تستقر بفراغ، هذا واحد. إذا كان العقد عقد إجارة على عمل في الذمة فتستقر بفراغ العمل، هذا واحد. والثاني في إجارة العين بانتهاء المدة. نعم، انتهاء المدة. نعم، تفضل. وكذا ببدء تسليم العين إذا مضت مدة يمكن استيفاء المنفعة فيها ولو لم تستوفى، ويصح شرط تعجيل الأجرة وتأخيرها، يعني أن تكون مقدمة أو تكون بعد الانتفاع. ماشي. وإن اختلفا في قدرها تحالفا وتفاسقا، وإن كان قد استوفى ماله أجرة فأجرة المثل. وإن كان قد استوفى ماله أجرة فأجرة المثل، يعني يتحالفا واختار أحدهما الفسخ، وكان المستأجر قد استوفى ماله من يعني منفعة، فعليه أجرة مثل تلك التي يعني في مدة الاستيفاء الذي قضاه، وليس له الأجرة المسماة يعني في أول العقد. طيب، والمستأجر أمين لا يضمن لو شرط على نفسه الضمان إلا بالتفريط، ويقبل قوله في أنه لم يفرط، أو أن ما استأجره أبق أو شرط أو مرض أو مات. يقبل قوله في هذه الأشياء لأنه أمين. وإن شرط عليه أن لا يسير بها في الليل أو وقت القائلة، أو لا يتأخر بها عن القافلة ونحو ذلك مما فيه غرض صحيح فخالف ضمن. هو اشترط عليه أن لا يسير، هو مثلا أعطاه دواب وقال لا تسير بها في الليل مظنة مثلا السراق أو غير ذلك، أو لا تسير بها في الوقت الحار قائلة، أو قال لا تمشي بها وحدك خليك قريب من القافلة، فخالف في شيء من هذا فإنه يضمن. ليش؟ لأن كل هذه الأشياء للمشترط فيها غرض صحيح. نعم. ومتى انقضت الإجارة رفع المستأجر يده ولم يلزمه الرد ولا مؤنته كالمودع. خلاص، يسلم السلعة أو العين يسلمها، ويكون لهذا المالك يكون عليه مؤونة ردها إذا كانت تحتاج إلى مؤونة. خلونا بس نقف عند هذه في اتصالات، نقف عند باب المسابقة ونستأنف بعد قليل. أو تقفل هذا الشيء.